السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله هنشرح برمجة ال ESP 32 المديول نفسه، نعرف إيه الأطراف اللي هنستخدمها في البرمجة وقيم المقاومات المطلوبة علشان نصمم ال ESP عن طريق تجربة عملي، ونعرف لما كارتة تجيلنا هنبرمج المديول إزاي وإيه المشاكل اللي ممكن تقابلنا. أولا ليه استخدمت ال ESP 32 في المشروع ده؟ المشروع ده مبني على الكورس اللي فات شرحنا فيه مشروع الفقاسة الذكية وإزاي تبني تطبيق من الصفر عشان تتحكم في المشروع في حرارة ورطوبة وضبط أيام وتشغيل مراوح، والتحكم من تطبيق بالموبايل بالإنترنت أو بشبكة داخلية، وكمان معاها شاشة خارجية. مع المشروع بتتحكم معاها بثلاث مفاتيح، بس بدل ما استعمل أتميجا 328 وال ESP 8266 استعملت ال ESP 32. أحسن في حاجات كتير، سرعة وإمكانيات كتير جدا. طبعا أول حاجة بنجيب بورد التطوير نجرب عليها نفس الأكواد تمام. بعدين جبت المديول نفسه ال ESP 32 علشان أعرف أبرمجه لوحده. جبت معاه بوردة بتتباع معاه علشان أركب المديول واعرف ابرمجه. المطلوب حاليا لحامل فيديو ونعرف كام المقاومات كام اللي هنحطها معانا. طبعا من البحث على الانترنت عرفت كام المقاومات كام من السكيماتيك لبورد التطوير على النت، بس عايز اتاكد عملي وهل في مشاكل ممكن هتقابلني ولا لا. الفيديو دوت برعاية GLC PCB. اول حاجة عندنا هنا عشان تعمل اوردر تبدأ تسجل عندك بالايميل بتاعك، تعمل ساين ان. طبعا انا مسجل قبل كده. وبعد كده بتعمل اوردر ناو، ترفع ملف الجربر بتاعك من على جهازك، تختار ملف الجربر بتاعك، وبعد كده بتعمل سيف تو كارد، وبعد كده بتعمل تشيك اوت. بعد كده بتكتب العنوان بتاعك والتفاصيل بتاع اسمك عشان يجيلك لغاية باب البيت عندك. بعد كده بتعمل سيف. بعد كده بتشوف طريقة الشحن المناسبة ليك، بتدوس كونتينيو. بعد كده بتدوس كونتينيو، وإن شاء الله بتجيلك في أقرب وقت إن شاء الله. المديول نفسه ال ESP 32 وجبت معاه دي شكل البوردة يا جماعة اللي أنا جبتها. طبعا المطلوب دلوقتي هنلحم البوردة بالظبط عشان نعرف ايه الأطراف اللي هنوصلها معانا. فطبعا أول حاجة ببتدي نعمل تيست على البوردة نفسها، وبتشوف طبعا مكتوب في الظهر بتاعها الأطراف اللي انت هتوصلها معاك على البوش بوتون، بتبدأ تتست عليها عشان تفهم الدنيا ماشية معاها ازاي. طبعا طرف الانيبل فوق مع أول بوش بوتون ده اللي بيعمل ريسيت، الطرف التاني مع الجراوند، والطرف التاني بيبقى طبعا ده طرف البوت اللي هو مع طرف GPIO 0 اللي هو التاني من تحت اللي هو ده. التانية طبعا بيبقى جراوند. أطراف المقاومتين طبعا بيبقوا الاتنين لازم يكونوا متوصلين ب3.3 فولت اللي هما الاتنين اللي فوق جراوند وVCC. طبعا دي بوردة التطوير عشان بقى نعرف كام المقاومات كام من بوردة التطوير نفسها هما حاطين كام. طبعا دي أحسن حل طبعا عندنا. بنشوف طبعا المقاومة اللي متوصلة مع الاتنين بوش بوتون اللي عندنا. بعد كده بنعمل قياس المقاومات، بنلاقي قيمة المقاومة عندنا 12 كيلو، و12 كيلو على البوت و12 كيلو على الريست. مطلوب دلوقتي حاليا طبعا هنلحم ال ESP المديول نفسه على البوردة اللي أنا جبتها، نلحم معاها الاتنين بوش بوتون والمقاومات. في ظهر ال ESP يا جماعة مكتوب طبعا كل طرف رقمه كام بالظبط والاسم بتاعه علشان تعرف توصل معاك مظبوط تمام. بنجيب طبعا السولدر بيست، شرحته قبل كده برضه في فيديو سابق. بنجيبه وتبتدي نلحم معانا الأطراف اللي هنوصلها. ممكن تلحم الأطراف كلها، بس أنا طبعا عشان المديول ده هنفكه بعد كده وهنحطه على الكارتة اللي هنجيبها إن شاء الله، فلحمت معايا الأطراف اللي هنوصلها بس 3.3 فولت والجراوند، وطرف بتاع الانيبل اللي هنعمل منه ريسيت، والجراوند الناحية التانية GPIO 0 والتي اكس والار اكس. الطرف اللي هنبتدي نعمل عليه تيست ونخرج مثلا هاي او لو نعمل مثلا بلينك اللي هو الطرف اللي هو 23. وبعد كده بتبتدي نلحمها معانا. اسرع معاكم الفيديو شوية بتاع اللحام. بعد ما لحمنا ال ESP هنلحم الاتنين بوش بوتون والاتنين مقاومة. طبعا يا جماعة ما كانش عندي مقاومات 12 كيلو فوصلت اتنين مقاومة 10 كيلو بس، وبتشتغل معانا عادي جدا، ما كانش فيه اي مشاكل خالص. بنبتدي بعد كده بنعمل تيست، بنشوف في اي حاجة عملت شورت معانا، في تماس ولا لا على الاطراف كله تمام. طبعا لازم بتتأكد، مش عيب طبعا، حاجة اساسية معاك.
الاتنين مقاومة معانا، الباكج بتاعتهم 0805. نبتدي نلحمهم ونلحم الاتنين مقاومات، والاتنين بوش بوتون معانا. نتأكد برضو قيم المقاومات كام، مظبوط 10 كيلو، اللحام مظبوط. بعد كده بنلحم الاتنين بوتون. بعد كده بنلحم البين هيدر اللي معانا اللي هنبتدي نوصل. كل اللي انا محتاجه 3.3 فولت والجراوند والتي اكس والار اكس والطرف اللي هنخرج عليه الاوت بوت بس. طبعا دي طريقة من اللحام بتاع البين هيدر، في طبعا طرق كتير، انا طبعا بستخدم اسهلهم، دي طريقة منهم. تبدأ تثبتها وبعد كده تلحمها على طول بكل سهولة معاك. بعد كده لحمت الأطراف اللي هشتغل عليها بس، ممكن تلحمهم كلهم عادي براحتك، عادي جدا. بعد كده جبنا USB to TTL المبرمجة بتاعتنا اللي شرحناها قبل كده في كذا درس. الأطراف بتاعتها ال RX وال TX اللي هو 2 و3، وبعد كده ال VCC، وآخر واحد ده الجراوند. طبعا اللي أنا عملته دوت عمل معايا مشكلة هوريها لكم دلوقتي. خدت ال VCC والجراوند وال TX وال RX العادي جدا يعني المعتاد، ونوصل بيه المديول. بس بعد ما وصلت فجأة لقيت المديول بيفصل ويقيد بسبب ان هو كان بيسحب معايا تيار عالي اللي هو 90 ملي امبير، يعني كان واصل على 100 ملي. مش عارف ايه السبب خالص. اتفاجئت طبعا لدرجة ان انا كنت حاسس ان المديول مثلا معايا فيه مشاكل او انحرق. بعد كده وصلته على باور سبلاي خارجي، عرفت بقى بعد كده ان هو بيسحب تيار عالي، هو ده السبب ان هو فصل التشغيل اللي بيحصل دوت بسببه. فكرت طبعا ان انا هعمل تعديل دلوقتي، هتشوفوه الأول المشكلة عشان نعرف ايه حلها اللي انا عملته. بعد كده نوصل الخارج بتاعنا اللي هو الطرف 23. لسه انا هوصلها معاكم وهنشرح معاكم التوصيل بالظبط، بس دوت الحركة اللي حصلت معايا المشكلة. بعد كده نبتدي نوصل ال USB. فجأة لقيته بعد ما وصلت بباور سبلاي خارجي، رحت عشان اشوف بيسحب كام ملي امبير، فلقيته 90 ملي امبير. فجبت بقى الباور سبلاي الخارجي، نشرح معاكم التوصيل بقى بالظبط. على تيار من بره فولت 3.3 فولت. وصلت طبعا مكثف 100 ميكرو، مكثف 100 نانو تنعيم. ممكن نشيل حتى الليد دلوقتي. هنوصل الجراوند والفي سي سي عندنا على البوردة. وبعد كده ال USB طبعا أول حاجة بتحتاج عندنا 3.3 فولت والجراوند، هنوصلهم معانا. الأصفر 3.3 فولت والجراوند الأخضر. بعد كده المبرمجة، أول حاجة الطرف دوت ده الجراوند عشان خاصية الكومان جراوند. هنوصل الجراوند بتاع المبرمجة معانا مع الباور سبلاي. بعد كده أطراف ال TX وال RX. نوصل الأول ال TX عندنا في ال RX، وبعد منه ال RX في ال TX، هو 2 و3 في المبرمجة. تمام. بعد كده طرف الأوت بوت اللي احنا هنجرب عليه الليداية اللي هو رقم 23، نوصله دلوقتي الليداية بالجراوند. والطرف التاني هنوصله بالطرف GPIO 23. خلاص التوصيل معانا هنا كتمام. بعد كده نروح للكمبيوتر عندنا، نفتح مثال لبلينك عادي جدا. طبعا وصلت اليو اس بي، مفيش اي مشاكل الحمد لله تمام معانا. بعد كده بنوصل، بنختار البورد معانا من الاي اس بي، بنختار الاي اس بي اول واحده معانا الميديوم. طبعا يا جماعه اللي ما عارفش اي برمجه خالص عن الاي اس بي 32، هسيب لكم اللينك بتاع دوره جميله جدا وممتازه للمهندس محمد يوسف. البورت بتاعنا الكوم رقم 7. تمام. بعد كده الليد بيلت ان دي يا جماعه هنشيلها وهنكتب بس 23 بالرقم بتاعها.
ونخلي الليد معانا ثانية وثانية عادي جدا مفيش مشاكل. بعد كده نعمل ابلود رفع، هيعمل كومبايل. نفس الطريقة بتاع يا جماعة البرمجة ال ESP 8266 بالظبط، يعني اللي بيعرف يبرمجها خارجيا زي ما شرحنا في الفيديو اللي فات نفس الطريقة بالظبط. بتدوس هنا على البوت، بعد كده بتدوس ريست، بيخش على طول في وضع البوت مود وبيرفع لك معاك الكود. بعد ما بتخلص بتعمل ريست. نجربه دلوقتي معانا، يخلص بس يعمل كومبايل. وعلى فكرة يا جماعة كمان بترفع الكود أسرع جدا كمان من ال ESP 82. يعني دلوقتي كده مش هيرفع معايا، أضغط على البوت وبعد كده بنعمل ريست ضغطة واحدة، بيبتدي يرفع معايا الكود لغاية ما أخلص. تمام، بسيب ايديا وبعد كده بعمل ريست، بلاقي الكود بيشتغل معانا ثانية وثانية. تمام، لو ضغطت ريست طبعا بيقف الكود كله، أول ما بشتغل بيشتغل معايا. كده خلاص كده يا جماعة عرفنا هنبرمج ل ESP ازاي. طبعا أهم حاجة المشكلة بتاعتنا راحت الحمد لله. نبص كده على الباور سبلاي عندنا ساحب كام، 1.1 ل 2.2 عشان الليد أنا مشغلها بس عليه. بس لو شلت الليد خالص نشوف ال ESP لوحدها سحبة كام، من 1.1 ل 2.2. فالحمد لله المشكلة معانا راحت خالص، وعرفنا ازاي نشغل نبرمج ال ESP لوحده. حاليا عرفت خلاص يا جماعة اللي احنا هنصممه دلوقتي معانا في الاسكيماتيك. على المديول ال ESP كام هنحط 2 مقاومة ال 12 كيلو معانا زي ما موجود في بوردة التطوير بالظبط، مش هنحط 10. وهنحط الاتنين بوش بوتون مع المديول مع ال VCC والجراوند، وهنحط طبعا مكثف التنعيم اللي هو ال 100 نانو. تعالى يلا بسرعة نروح على برنامج الالتيم عشان نصممه معانا. فاحنا يا جماعة لو رحنا هنا البوردة، التصميم بقى اللي على النت يا جماعة اللي موجود، اللي انا كنت المفروض اخده على طول من غير ما اعمل اي حاجة، في ال 12 كيلو اللي هي موجودة فعلا على بوردة التطوير، بس المقاومة ديت مش موجودة. لو جينا بصينا هنا كمان على بوردة التطوير هنلاقي مقاومة ال 12 كيلو، مفيش المقاومة التانية ديت مش موجودة خالص، مش معمول أي حسابها خالص حتى في العمل. وأنا فعلا في العمل لما جربت دلوقتي معاكم مش موجودة خالص. تمام، هي البوردة هي مقاومة واحدة بس، وده اللي احنا هنعمله. بقى كده نروح على برنامج الالتيم عندنا، نفتح الشيت بتاع الكنترول عندنا، هنروح للكومبوننت، هنجيب عندنا أول حاجة مديول ال ESP 32. بعد كده من كومبوننت هنجيب البوتون البوتون عندنا، هنجيب المقاومة ريزستور، نعمل نفس التوصيلة اللي احنا خدناها من بره بالظبط وعملناها دلوقتي. قلنا أول ما نجيب أي يا جماعة أي مقاومة أي حاجة من بره لازم يكون جنبها الاسم بتاعها. هنخلي دوت مثلا البوت، هنجيب من هنا الجراوند، وال VCC هنجيبه من فوق، نكتب نغير بس الاسم بتاعه. الفيديو اللي فات يا جماعة كنت كاتب 3 بس هو 3.3 فولت، هنعدلها عندنا. بعد كده هنوصل VCC بالمقاومة، بعد كده بالجراوند، بعد كده الطرف اللي خارج اللي هيروح على الGPIO 0 هيروح من هنا. هنحط له هنا البورت بتاعه، هنحط نت ليبل وهنسميه IO 0. تمام، المقاومة دي بتاعتنا نخلي قيمتها هنا 12 كيلو. اوكي، هنعمل كده كنترول سي كنترول في اللي تحت منه، هنغير بس المسميات، هنخلي دوت enable اللي هيعمل معانا reset، ودوت بدل البوت نخليه reset. نفس التوصيلة معانا بالظبط. تمام، وهنيجي بقى هنا عندنا
IO0 هنحطها هنا نفس IO0 على نفس الطرف بتاعها، والانيبل مع الانيبل. انا بدل ما نوصل من ده لهنا لهنا زي ما قلنا الفيديو اللي فات، بنوصله معانا على طول من نت ليبل من هنا بنفس الاسم ده بنفس الاسم، يبقوا متوصلين مع بعض. والفي سي سي اللي هو 3.3 فولت، تمام. والجراوند، كل المجموعة اللي تحت ديت مكتوب عليها جراوند، فهنوصلها طبعا كلهم بجراوند. تمام. ما عادش ناقص عندنا الا هنحط بس مكثف 100 نانو. وهنخفي ونفعل بيها دوت، وبعد كده هنجيب هنا الجراوند ده مكثف التنعيم. ممكن حتى بعدين نغير الشكل بتاعها، بس هو ده اللي احنا هنعمله بالظبط. ممكن حتى بعد كده يبقى جراوند بالسي خارجي من بره. بس دي التوصيلة بتاعتنا يا جماعة اللي احنا هنعملها. 3.3 فولت على المقاومة خارج على الجي باي او 0 على البوش بوتون. لما نضغط على البوش بوتون بيوصل له هنا 0. من الناحية التانية من الريست نفس الكلام بالظبط. أي حد عايز يسأل عن أي حاجة يا جماعة يسيبها لنا تحت في الكومنت، هجاوب على طول معاكم، محدش ينكسف من أي حاجة. ولو في أي حد عنده أي معلومات زيادة ولا أي حاجة طبعا يسيبها لنا في الفيديو. كلنا يا جماعة بنتعلم من بعض، مفيش أي مشاكل خالص. نشوفكم الفيديو الجاي إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.